دابا اخويا غتركب احسن cage volant في المغرب لهاد التيغوان، ياك؟ اخي. تيغوان هذا dragon، شو راه كيجيو فيه الدعامات من هنايا باش تبارك الله، فيه الدعامات ديال اليدين. غنركبوا لهاد التيغوان، غيجي شي حاجة واعره، ياك؟ اه خويا عصام. وغنوريو الناس ملي غتسالي، ياك؟ ان شاء الله. مرحبا، نبداو اخويا. والسلات اخويا مهدي. اه سالات خويا عبد الصمد. تبارك الله. شوف تبارك أخويا الله، عبد داكشي الصمد. زوين، تبارك الله. cage volant، cage volant زاد لها واحد الجمالية l'intérieur. zoom لي على الخياطة ولا من هنايا. تبارك الله، تبارك الله. تهلينا شي فيها. الجلد كربون، حاجة زوينة اخويا مهدي. اه خويا عبد الصمد، اي واحد جا عندنا راه كنتهلاو فيه. داكشي اللي كاين، اي واحد جا عند تشامبرلاين كان installer يو ليه احسن وش في المغرب واحسن cage volant في المغرب وكيمشي satisfait. مرحبا بكم الاخوان.